ليه ما عم تزبطي حالك بالنهار؟ لأنه من ورشة لورشة. شوفوا الأناقة، كل لون شكل. Bonjour يا عمري، انتو كيفكن؟ شو الأخبار؟ ماني مشغولة آخر فترة، حتى عم بنسى احط حلق، كنت اليوم حطيت حلق. طبعا هلا راح انقي الاكسسوارز تبع التواليتات. صرت منقية مرتين، كل مرة بغير رأيي، فاليوم خلص آخر قرار بدي نقيهم واعتمدهم. تخيلوا بعدني لهلا رقمي انا الشغل، مش رقم الشخص اللي كتير private، رقم إدارة أعمالي لهلا ما رجعوا. تخيلوا. يعني انتو بتعرفوا الواحد بس يقطع رزقة التاني شو الله بيعمل فيه ولا ما بتعرفوا؟ كل شخص بيقطع برزقة غيره الله بيقطع له برزقته، هلا ولا بعدين، بعد 5 سنين، بعد 10 سنين. Life is karma. حطوا ببالكم هيدا الشيء بس، هيك حقلكم. Okay عم نجرب نقدر نسيطر على الوضع بس. ال driver عندي كل مرة بينسى اسم ال drink تبعي ال coffee، فببعت له voice، يلا روح سمعوا ال voice للزلمة وجيب لي نفس ال voice. Anyway بحبكم كثير يا عمري انتو. شو بيك عم تتطلع؟ وقح. يا رب توصلوا لهيك مرحلة بحياتكم. أنا واصلة لمرحلة بحياتي بقول إنه ما في شي مهم غير شغلتين، أنا منيحة، صحتي منيحة، وأهلي بصحة وبخير. ما كتير بفكر بمشاكلي، مع إنه شو هيدا؟ مع إنه مشاكلي آخر فترة ما بفكر فيهم، ولا حتى بدي أفكر فيهم، ولا مفكرة حلهم. تخيلوا لأي درجة. Thank you. انتو جنيتوا اكيد، خلصتوا ولا شفتوا اي حب؟ شو عم تحكوا انتو؟ ما بعرف انتو بدكم تتحشروا ولا بدكم تعرفوا مين، ولا غيرانين علي؟ لا اعرف يا عمري. انتو ما بزبخ شعري، هيدا لون شعري الحقيقي. كنت انا وصغيرة ما خليت لون صبغة ما عملت، حتى اشقر عملت شعري، عملته احمر، عملته orange، عملته كل الالوان. لاخر شيء اقتنعت انه ما بيلبق لي ولا شيء صبغة، بس لا اقتنعت كان صار شعري شعرتين ونص. يعني اذا حكيت هيك حتفكر انه انا يعني wow حانبسط. ايه يا عبيدة، ما في غيرك تمثال، انت التمثال. مفاجأة كتير حلوة لإلكن بنات الرياض، بانيا جاية لعندكن. شوفوا جمال اللبس، سريعة وشغلها كله مرتب، كل حتى كمان ال colors اللي ال produit كله من UK، صح؟ Yes. التكنيك اللي بتعملها تكنيك كلها اجدد تكنيك، اجدد تكنيك مخرجه من UK. Yes. هلا اصلا اجت من لندن، من لندن من فترة كانت عم تعمل كمان دوره color theory course و newest techniques، new machines. امتى راح على الرياض؟ This Saturday، هيدا السبت، من 11 من 11 ل 18 ان شاء الله. حجزوا already، هي almost fully booked تقريبا. بس اذا ما لحقتوا حالكم معها هيدي ال visit تحجزوا ل next visit. Exact. حلو. ايه قصتي. شو بك؟ قاعدة حد الساك، شكله بدها تسرقه. مين بعتك علي؟ اعترفوا لي. مرة تانية إذا بتقوم تدفع الحساب كسرت لك إجرك التاني. شو هيدا أسرع واحد بدفع الحساب أنت يا خيي. بروح بجي كل نهار، بطلع بطلع أي شي، بجي بلاقي نوني بالمطبخ عم تعمل أكل وعم تاكل، يا عم تعمل أكل يا عم تاكل. شو هلا شو عم تعملي؟ عجينة صحية. شو لا شي عجينة شو؟ بنص الليل الساعة 1:30 عجينة شو؟ ما بدها لبكرة لتخمر. ما بتشبع انت؟ ما عندك stop للاكل؟ على اساس اليوم عاملة diet انت. يا عاملة diet، هيدي بتجي diet. ما عم بقول لي فدا اكلي فروج قد راسك. انا؟ انا؟ شو بدك فيه صدقتي؟